الحمد لله، la différence ما يخفالكش داروها كاع صحابي. انا دخلت درت غير الاضافة ودرت اللي عليا، الحمد لله شرفت التريكو تاعي والعائلة تاعي فاني، الحمد لله يا ربي. نشكروا فاني الانصار اللي وقفوا معنا حتى الدقيقة التالية، وصحابي اللي طبقوا جميع كيما نقولوا staff technique كاع شغل احترمناهم، والحمد لله يا ربي طبقناها كاع التعليمات تاعهم. هذيك هي كانت سر الفوز. ما كانش كاع يقرعوا كان يقرعوا من ال finale. ها bien sûr، كيما قال لك شلف ما يخفالكش راه عندها تاريخ كبير وراه عندها فاني coupe من قبل فاني، والحمد لله يا ربي هذه الزوجة ان شاء الله، وشرف لينا اللي جبناها مع شلف، ça fait plaisir.